Manager مثلا اليوز 45، كون كان عنده manager مزيان، كنظن ما كانش يدير كوبي اتاي. Donc بدا déjà، شنو بالك في هذا le débat هذا اللي واقع بسبب ديك الاغنية؟ ديال كوبي اتاي؟ Donc هذاك اخويا بانت لي انا l'idée زعما ديال الاغنية مزيانه، ولكن الطريقة باش تلعب باش فوقها. تحطات، و تا تنهضر على الساط الاخر اللي كان معاه في ال featuring. Surtout. Côté lyrical، حيت هما كانوا غير طانزين وصدق داك الشيء، فهمتي؟ C'était pas زعما une stratégie derrière، زعما غنديروا واحد ال plan اللي فيه احيدوس ولا اللي فيه الشعبي وغي cartonner. Donc هما داروها بالضحك وصدق الفيلم. يوسف اخويا c'est شحال هادي كان un ami، زعما تنتلاقاه pas mal de fois، وانا داك الساط تنثيق فيه، زعما côté rap كاين. عنده potentiel، هادشي اللي كيقلق. عنده un grand potentiel، خصو اللي يعاونو. Donc وحنا راه حال البيبان، زعما كون هو راه تيعرفني مزيان، زعما كون قصدني ولا شي حاجة راه غنحاول انا نخدم مع المسائل، surtout côté juridique، حيت un artiste بحال يوسف 45 اللي داك النهار تلاقيتو في فاس، عنده 20 عام د ال carrière، بدا في 2004، ما عندوش la carte d'artiste، ما عندوش la CNSS، ما عندوش بزاف ديال الحوايج، وفهمتيني، وراك عارف هذا واحد le jeune اللي تقريبا شي عنده وليد ولا بنيه ولا situation familiale ديالو ما تنعرفوهاش كيفاش، وعنده des millions de vues في يوتيوب، فهمتيني، و Situation ديالو ديالو ما زعما في الموسيقى ما باينش. فهمتيني؟ ومن احسن الناس اللي واقع اللي كيلعبوا ال fast techniquement في المغرب. واعر في ال fast rap، في في ال boom bap، فهمتي؟ الدري اللي عاشق مع les générations كاملين، و il est ouvert تا هو على styleات اخرين، زعما ما مليميتيش. ونتمنى من الله اخويا بعدا تيسر له الامور، حيت côté انساني قبل ما يكون زعما côté ديال l'industrie musicale ولا من تشوف بحال دوك الناس اللي عطاو حياتهم للموسيقى، en fin de compte ماشي خرجوا بشي حاجه، راه صعيب. حتى انت تقدر ما تنصحش دوك الناس اللي غيجيو عندك l'atelier يديروا الموسيقى. ومن الموسيقى تنصح الدراري يديروها en parallèle مع القراية ولا مع الخدمه، و une fois que ça marche نتفوكس هذيك الساعة على المزيكا. اما باش ندير داك الانتحار الموسيقي كما خلاها كاع مهدي في واحد الوقت. شرف كاع مهدي الا شافنا. غير انا لابو. المهم صعيب الحال، هادشي اللي كاين اخويا. الله يحفظك اخاي مهموم. غادي ندوزو لل partie الثانية اللي هي سميتها ايلا. انا نعطيك ثلاثة ديال les situations وغتقول لي شنو غادي دير فيهم. الا عطيناك ال pouvoir ديال انك تبدل شي حاجة في الراب المغربي او في l'industrie généralement في المغرب، شنو تبدل؟ خويا الا تعطاني ال pouvoir غنحط الناس اللي ولاد les hip-hop، les hip-hop man، ولاد la culture، غنحطهم زعما في مراكز القرار لهاد le genre musical ولا لهاد، حيت هي culture. ما تنهضروا على la danse، تنهضروا على الجرافيتي، تنهضروا على البيتش بوكس، تنهضروا على les five éléments كاملين، انهم تعطاهم حقهم، حيت هادي دابا اللغة ديال les jeunes اللي كاينين دابا، والناس اللي تمزكوا ال hip-hop في التسعينات راه عندهم دابا واحد 40 عام، راه تا هما عندهم وليداتهم. Donc l'impact ال hip-hop راه كبير في المغرب. الا كانت شي حاجة تبغي تحيدها من روابا، شنو هي؟ هي l'ego tout simplement. كاين بزاف، يا نديرو عقلكم، apparemment كلشي كيقولها. الا domaine ديال l'événementiel كانت خاصها شي حاجه، شنو تزيد ليه؟ خويا ال domaine ديال l'événementiel الا تعطاني ال pouvoir غندير كل مدينة ندير فيها une salle de concert، ونطلقوا les tour managers، ونطلقوا الدراري يخدموا باش تدخل الفلوس ونبداو نخلصوا الضرائب ديالنا، والموسيقى تولي تدخل لنا العقل البلاد، ماشي غير الروابا. Sécurité غيتخلص، دي جي غيتخلص، نقدروا نديرو بوفي ولا لعيبات، traiteur يتخلص. المهم واحد l'écosystème كبير اللي غي واحد الرواج اقتصادي، حيت دابا الثقافه، كنت حضرت في le forum des industries culturelles créatives، بغينا تبقى تدخلنا ولو 1% من ال PIB، وحنا تايقين في هذه القضيه، وان شاء الله on espère من هنا لقدام تيسر الامور.